بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العزة رب العالمين، ولي التمكين للدين، الملك الحق المبين، خير الناصرين وأحكم الحاكمين، لا إله إلا هو يقضي بالحق وهو خير الفاصلين. مجد نفسه في كتابه بامتلاكه وحده لأسباب النصر والتمكين، فقال: وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. وصلى الله وسلم على نبيه محمد إمام المرسلين المقطوع بنصرهم من رب العالمين، في قوله سبحانه: ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون. ورضي الله عن الصحابة أنصارهم والمهاجرين، خرجوا من أهلهم وديارهم ينصرون الله ورسوله حتى سماهم الله بالصادقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون، يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها، نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. أما بعد، وانطلاقا من قوله تعالى: فقاتلوا أئمة الكفر، فقد قامت كتيبة أم المؤمنين عائشة بنت الصديق رضي الله عنهما في الساعة 5:30 من صباح يوم السبت 19 من شهر رجب لعام 1433 المصادف 9 من شهر حزيران لعام 2012 للميلاد، باستهداف سيارة أحد أئمة الكفر والفجور بمدينة دير الزور الخنزير جامع رئيس فرع المخابرات العسكرية بدير الزور بعبوة ناسفة، وذلك في حي الجورة. وتتعهد الكتيبة باستهداف رموز النظام المجوسي الأسدي أينما وجدوا. كذلك سوف تستهدف كل من أعانهم بالسلاح أو بالمال أو بالرأي والمشورة، وكلهم في الحكم سواء. ونقول لكل من يقف في صف الظلم أيا كان دوره: بيننا وبينكم السيف، لا حكم غيره. ونقول لزنادقة محافظة دير الزور الذين اتخذوا هذا الكافر إلها من دون الله، أمرهم فأطاعوه فخانوا الله ورسوله وأهليهم: اعلموا أنه قاب قوسين أو أدنى من الموت، هو من بقي من كلاب الأسد في هذا البلد. ونقول لمن يستجدي النصر من غير الله: تفكر في قوله تعالى: والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. فأعدوا العدة ما استطعتم وانصروا الله ينصركم، واعلموا أن النصر قريب إن شاء الله. والحمد لله رب العالمين. كتيبة أم المؤمنين عائشة بنت الصديق رضي الله عنهما.